مرحبا صبايا واهلا وسهلا فيكم، يا رب تكونوا بألف خير. انا اشتقت لكم كتير، اشتقت للميك اب والالوان واليوتيوب والتواصل معكم. أه ورجعت لكم بهيدا اللوك، ان شاء الله يعجبكم. هيدا اللوك كتير انا بحبه. الالوان هيدي الالوان المفضله لإلي وبتعكسني انا، يعني بتعكس شخصيتي، بتعكس حتى بحسها تبين جمال المرأة العربية. يعني مثلا بالنسبة للحنطاوية، بالنسبة للي عيونهم غامقة، هيدي الألوان كتير بتناسبها. بتمنى هيدا الفيديو رح يعجبكم وما رح طول عليكم. يلا خلينا نبلش توتوريال. أول شي رح أحط برايمر من رمل على كل الوجه، طبعا بعيد عن منطقة العين. بعدها رح أخلط 2 فاونديشنز من ألاماسكا اللي هن SB12 و SB11. هيدا الفاونديشن الحلو فيه انه اذا حطيتي طبقة خفيفة منه ببين كتير خفيف على الوجه، واذا زدتي يعني اذا برجع هلا زيد فاونديشن عليه بصير سميك، بصير تغطية كثيفة. انا هلا عم حطه حتى منطقة حول العين كمان. رح مده على الرقبة. هلا رح ارسم حواجبي، وانا عادة اغلبية الاوقات بستعمل ديب براون من انستيزيا بيفرلي هيلز، واللون اللي انا عم بستعمله هلا دارك براون. اذا بدكم فول توتوريال عن طريقة الحواجب رح احط لكم الرابط فوق على زاوية الشاشة. من بعد ما زبطنا الحواجب وحطينا الفاونديشن، هلا نجي لللوز باودر. رح استعمل من اناماسكا. هيدي اللوز باودر شفافة المفروض. رح اخذ البيوتي بلندر اللي مبللة اللي حطيت فيها الفاونديشن، اخذ نكتشر من اللوز باودر ووزع على كل الوجه. تركت زيادة لوز باودر على التشيكس لحتى يحمي الفاونديشن اللي انا حطيته في حال نزل شوي او الطاير الاي شادو. انا عم حطه هلا بعد شوي. هلا قبل الاي شادو رح نحط برايمر على العين، وهيدا البرايمر عبارة عن فول كفرج كونسيلر مخلوط مع برايمر من ايربن ديكي، خلطتهم مع بعض يعني وحطيتهم كونتينر وبستعملهم. رح اخذ هيدي الباليت من جاكلين هيل ورح اتدرج بالالوان. اول شي رح بلش بهيدا اللون، عم بلش من الزاوية الخارجية للعين، عم بعمل مثل حرف الفي وعم فوت لجوا تدريجيا. طبعا اول شي بحط اللون هون، وبعدين بعمل circular motions حركة دائرية بطلع لفوق باتجاه الزاوية الداخلية. لو تلاحظوا بعد ما حطيت الاي شادو عم بطلع فيه لبرا لانه بدي اعمل سحبة للعين. عم ضلني روح واجي لانه بدي الاي شادو يوصل للزاوية الداخلية. هلا رح اخذ بنسل براش اللي هي من سيجما E30 يعني E30 رقمها. رح احط اللون هيدا ذاته بدمجه بالزاوية الداخلية. هلا باخذ ال E25 سيجما وبدمج لجوا. هلا اخذت بنسل براش، رح اخذ هيدا البني. طبعا انا عم بكتب لكم اسماء الالوان على الشاشة لحتى تعرفوا اي لون انا بالضبط استعملت، في حال اذا عندكم نفس الباليت، واذا ما عندكم فيكم تستعملوا الوان مشابهة. عم بحط هيدا اللون قريب من العين بس على الجفن المتحرك وعلى الزاوية الخارجية للعين. وهلأ راح ادمج اللون. ما حطيت شي على البلندنج براش، هو اللون ذاته عم بدمجه. راح احط نفس اللون البني على الزاوية الداخلية للعين. هيدا المكياج بسموه السبوت لايت،
اسلوب السبوت لايت، يعني بيكون نص العين الجفن بالنص مضوي اكتر بارز لبرا يعني، وعلى الجوانب بيكون غامق. هيدا السبوت لايت اللي عملته انا اليوم بس طريقة مدموجة. هلا رح ننظف البرش اللي هي البلندنج برش بالمحرمة. رح اخد هيدا اللون اللي على بيتش، مش على بيتش لا، على كوبر. رح احط هيدا اللون هلا فوق الالوان اللي حطيتها انا، طريقة خفيفة كتير. هلا اخذت لون البيج ورح احطه تحت الحاجب. هلا للسبوت لايت رح درج بين هيدا اللون وهيدا اللون. هيدا اللون رح احطه على الجوانب وهيدا اللون رح احطه بالنص. هلا رح احط كحل اسود بقلب العين. هيدا الكحل من ستيلا. رح احطه تحت العين، ارجع مده شوي لبرا، يعني بقلب العين ولبرا شوي، وادمجه مع الاي شادو تحت العين. هلا عم حط الاي شادو البني قريب كتير من العين، بتأكد كمان هي الزاوية، وارجع وصله مع الاي شادو من فوق من الزاوية الخارجية. هلا بهي المرحلة وانا عم بدمج تحت العين عم بستعمل E25 منشان ما يمد معي كتير الاي شادو لتحت. رح اخد اللوز باودر وحط نتفة قليل كتير، اوكي، وارجع ادمج بهيدا الشكل. ايلاينر. هلا رح احط ايلاينر من ميك اب فور ايفر اللي هو اسمه انك لاينر. هلا بيجي دور الماسكارا، ورح احط بارادايس اكستاتيك من لوريال. هلا رح شيل اللوز باودر اللي هاد تحت بهيدا الشكل، وبعدين نروح تغير نعمل كونتور. بس لحتى تعرفوا شو استعملت للكونتور اللي هو من انستيزيا بيفرلي هيلز. اخذت هيدا اللون اش براون مع فاون مع جافا، خلطتهم ثلاثتهم حطيتهم. هلا للهايلايتر رح استعمل بين ساند وفانيلا، رح اخلطهم يعني بدمج لونين. ليبستيك رح استعمل جولييت من نارس وهيدا لون البيتش. رح ادمج بين الكونتور والليبستيك. بالنسبة للرموش، إذا اخترتي رموش سميكة رح يغطي شوي على الآي شادو. إذا بدك الآي شادو يبين اختاري رموش طبيعية تكون خفيفة. أنا اليوم اخترت هيدي ناتشورال من هاوس اوف لاشز. بالنسبة للبلاشر أخذت Give Me Sun من ماك. هيدا برونزي حلو، يعني هو بلاشر وبرونزر، بس أنا بحب استعمل بلاشر، بحسه شوي على بيتش لأنه لونه بيلبق أكتر as a blusher for me. وهيدا كان التوتوريال لليوم صبايا. إذا عجبكم التوتوريال بليز ما تنسوا تعملوا thumbs up، واكتبوا لي تحت شو اقتراحاتكم للفيديوهات الجاية نعملها بالمستقبل، واحضروا الفيديو اللي رح ينزل بعد هيدا الفيديو بكم يوم،
واللي يحكي عن الشعر والعناية بالشعر بفصل الشتاء. إذا بعدكم ما اشتركتوا بالقناة بليز اشتركوا. أنا بحبكم كتير، بشوفكم وين بالفيديو الجاي. باي باي.